كل أمل بك إلهي، إني أتلهف شوقا للحظة التي تظهر فيها من خلف الحجب لتضمني في حضنك الدافئ، تحطم جليد صمتك وتخبرني والبسمة تعلو محياك بأنك ما توقفت طيلة سنوات السكوت المطبق المنصرف عن الاهتمام بي والتجاوز عن خطاياي، وأنك أخفيت لي لقاء كل ألم قاسيته كنزا ثمينا. إلهي إن كل كيان وجودي أمل منك.